السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخبار المقابل جمشي. أنا أبو الحين نجيب لكم تحدي حلاوة وحامض. بس الحين دقيقة رايح البقالة عليه أبو ريالين. ويلا أنا بنجيب الشرقي. يلا مستريح. تو الحين واصل البقالة. أول شي بندخل بريالين. وليد نروح ندخل عند البقالة واشتري حلاوة الحامضة. يلا شبكة متاح. يلا الحين بدخل دقيقة بس. والحين توي داخل أبو ريالين. والحين يلا وين بنروح؟ شكله كله حق تورعان. نعلز الشي والله. خلينا نشوف ذي كنت أبغاها. خلينا نشوف. خلي ذي أبيض عجينة الورق. أبغى عجينة سيراميك. هذه عجينة سيراميك حقتي. ها رحت هنا دخلت. شوفوا اشتريت وشو. يلا والحين يلا ندخل نشوف. رحت دسيت مني رحت نام. لا خلاص يا اسكت. يلا خلينا نشوف. نروح بقضي الشاي وبجيكم زين. يلا الحين قطيت اشياء. خذ الخمسة. والحين تو قطيت اشياء. الحين بندخل البقالة. يلا بعد بقضي حاجات ووجهي. الحين توي مقضي اشيائي. الحين بنسوي تحدي بس دقيقة. تو الحين رايح بالشارع وبقول لكم بعدين. الحين تو واصل قريب من البيت. يلا قربنا نسوي تحدي بس تاكل حلاوة حامضة. كم حبة؟ هي الحبة فيها كم حبة؟ الحبة نص ريال. ها؟ حبة نص ريال. لا مو ريال. الحبة صح هي. اي 6 حبات جواها. يعني كل واحد ياكل 3 من الحامضة و3 من المو حلوة. يلا الحين بلقاكم بالبيت. الحين تو وصل البيت وبدخل البيت الحين يعني وبسوي تحدي. يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحين توي كنت جاي من صلاة زي كذا. والحين يلا بديت التحدي. هذه الحلوات معي. يلا تدرون انها انا وليد اصلا ما ناكلها ابدا. واحدة حمراء واحدة خضراء. الخضراء حامضة والحمراء مو معقولة. طعم مو حلو. وش تحسبها؟ يمكن حلوة ولا لا؟ يلا خلينا نشوف الحبة فيه كم. 6 يعني. إلا 3 يلا الحين اخذت الكاميرات والبقالات يعني عشان في واحد سرق منهم كان. يلا الحين هذه الأولى لي. شكله أكل الأولى عندك. أنا بس أبغى أطلب منكم طلب صغير يعني. أنا يعني سوي الدعم زي كذا يعني. الحين بشوف في الفيديو حقي ألقى مشترك 1 ولايكين كذا يعني. دائما أنزل تحديات مقالي. الفيديو الأولى من زي أكلت خضرة. هاي باكل دين حمراء.
الخضراء انشف، هذه لينة. ليه؟ أنا بس كذا. والله يمكن الخضراء هذه والله حلو. خاض. حامضة يعني. اي حامضة. والله ما ادري كيف طعمها. قلت لك قبل ما نسوي التحدي، قلت لك أنا. عادي باكل معها الحمرا. أنا والله كنت قاعدة أمشي في المدرسة، كنت قاعد ألعب كورة، جاء أخوي نط على أستاذي، يعني كانت الكورة ماشية على أستاذي، جاء نط عليه. والله ذا أضحك شيء كان، نط عليه وفضلنا نضحك، كل الفصل يضحك. كنا بالبدنية، التربية البدنية. أيوة، هو ومسوي لي ما سوى شيء، هو قاصد يضرب أستاذ عشان بس يبغى يشيل الكرة منه. أيوة أيوة وبس. احنا كانت حبتين من الحمراء، أكلت حبة من الخضراء. وحبة من الحمراء. الحين هذه حبة ثالثة، دي من الحمراء، واخوي وليد ده حبتين. الحين دي الثانية اللي كل واحدة كسرها. أنا بطي تعورني. والله بس عادي، خلينا نكمل التحدي. مكتوب بالإنجليزي حامض جدا. زانكي. جايبين لك صوت اسمه ذا، شوف. اي صح يضحك بس اياها. قولوا لي بالكومنت ذا. مسوي نتبارى، بسوني حقنا ذا، عنده سوني 3 وسوني 2، نلعب فيه فيفا بسوني 2، ولو تبغى سوني 3 نلعب بعد فيها. افتح العب جراند. دقيقة خليني ذي ابلعها بس دقيقة. يلا الحين خلاص الحين قلت لكم اياها، باقي لي اخر واحدة. انت كلت 4 حبات. انا ولا انت؟ انت اكلت 6 حبات والله، 3 من الحمراء، 3 من الخضراء. هذه الأخيرة. بس دقيقة. الحين اخوي راح يشرب لبن مع الحليب ويجي. زي ما قلت لكم ذي، والله ذي ما ادري كيف واحد ياكلها هي. معي 11 ريال. اقولوا ايش نسوي فيها؟ نجيب حلاوة حامضة، حلك، تحديات مقالب بين مقالب، تحدي، حلاوة حامضة. والحين والله خلي اخوي يلا باقي نص حبة. واحد ذا ما يحس بالوقت، يعني
ولو كان الفيديو أطول من 10 دقايق و12 ثانية ما يحس بالوقت، تحسب يعني مرت نص ساعة وانت تحسب لسه بالوقت نفسه، ما تحسين بالوقت. الحين تو خلصت الحلاوة، بدي بروح على بيت خوي بسوي تحدي يوم السبت. اليوم أيوة يوم الأربعاء نشوف. أمس نزل مطر كثير كذا. تو عرفت الحموضة كانت حلاوة حامضة سموها. ايش فيها حموضة؟ لما تكون طويلة صح تكون فيها حبات بيضة. هذه الحبات البيضة شيلوها من هذه اللي يكون فيها حلاوة، بس شيلوها وطوقوها تلقاها كلها حامضة. اكتب في الكومنت ولا تنسى اللايك والاشتراك والشير. يلا مع السلامة.